عطس نفوخ عطسة عظيمة ملأت السماء ألواناً وزهوراً مضيئة، وتحولت العاصفة إلى قوس قزح من السحر. الرمال رقت والهواء أصبح مليئاً بالبريق والمرح، وكوكو ترفرف بسعادة، وسالم يضحك حتى دمعت عيناه. من هون تبدأ الحكاية. أنا روايكا، برويكم قصص تاخدكن عوالم بين الخيال والواقع، حكايات بتلمس القلب وتشعل الخيال. استعدوا لرحلة حنعيشها سوا هون بروايكا. قصة اليوم: نفوخ الجني الذي يعطس السحر. في مساء هادئ كانت الرمال تمتد بلا نهاية، والرياح الدافئة تهمس بأسرار قديمة. كان هناك صبي صغير يدعى سالم يمشي بخطوات متثاقلة يبحث عن مغامرة جديدة، ولم يكن يعلم أن هذه الليلة ستغير حياته للأبد. فوق الكثبان بدأ ضوء غريب يلمع بين الرمال، كأنه يدعوه لاستكشاف سر مخفي. لمح سالم شيئاً يلمع بين الرمال. كانت قنينة زرقاء صغيرة تتوهج بلون غامض، كأنها تناديه باسمه. مد يده بحذر، وما أن لمسها حتى اهتزت القنينة وارتجفت الرمال حوله، حتى ارتفعت غيمة من الغبار البني. فجأة دوى عطاس هائل، وانفجرت القنينة في دخان أزرق متلألئ، وظهر جني صغير مضحك الشكل يقفز في الهواء ويضحك. كان هو نفوخ. رمش سالم بدهشة بينما نفوخ يمسح أنفه قائلاً: أنا نفوخ الجني العطاس خبير الأمنيات. تقريباً. ضحك سالم على المخلوق العجيب، ولم يستطع منع نفسه من الانبهار بهذا الجني الغريب الذي يبدو لطيفاً على الرغم من فوضاه. قال سالم: أتمنى دراجة جديدة. عطس نفوخ بشدة، وفجأة ظهرت أمامهما دجاجة ترتدي نظارة شمسية تقف بفخر وتقول: كوكو مالكة الرمال. لم يتمالك سالم نفسه من الضحك بينما نفوخ ارتبك بشدة. بدأت الصحراء تتحول إلى ملعب غريب. نفوخ يعطس فيحول الصخول إلى وسائد. كوكو تتباهى بين الوسائد، وسالم يحاول الإمساك بها، يركض ويصرخ ضاحكاً. تحولت الصحراء إلى مسرح للضحك. سالم يركض خلف كوكو، ونفوخ يعطس فيحول الكثبان إلى وسائد ضخمة، وكوكو ترفرف بين الوسائد كملكة متوجة. الرمال تتطاير، الشمس تغرب، والسماء تكتسي بألوان برتقالية، بينما الجميع في حالة فوضى جميلة ومضحكة. من قلب الرمال خرج رجل طويل اللحية يرتدي عباءة داكنة مرسوم عليها رموز ذهبية، ويحمل عصاً متوهجة. إنه الساحر زرزور. قال بصوت عميق: أيها الأطفال، هل تظنون أن كل شيء هنا مجرد لعبة؟ لقد حان وقت الحكمة. قال زرزور: هذا الجني لم يخلق ليمنح الأمنيات، بل ليزرع السعادة، لكن في قلب الفوضى يكمن السر الحقيقي. نظر نفوخ إلى نفسه بدهشة، ثم ابتسم بخجل، بينما سالم يستمع باهتمام. فجأة بدأت السماء تظلم، وسحابة سحرية ضخمة تدور في الأفق، تحمل معها رياحاً قوية. كوكو تصرخ مذعورة، وسالم يحاول الإمساك بها، بينما نفوخ يقف مرتبكاً بين العطسات. وهيك قبل ما نكمل الحكاية، إذا عم تستمتعوا معنا وحابين تكملوا القصة، لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس حتى تضلوا معنا بكل قصة جديدة من قصص المغامرات والرعب والمرح. ويلا نرجع نكمل قصتنا. قال زرزور: العطسة الأخيرة يا نفوخ هي الحل.
ركز على قلبك واجعل السعادة تتحرر. ارتجف نفوخ قليلاً، لكنه جمع شجاعته وسالم يبتسم مطمئناً. عطس نفوخ عطسة عظيمة ملأت السماء ألواناً وزهوراً مضيئة، وتحولت العاصفة إلى قوس قزح من السحر. الرمال رقت والهواء أصبح مليئاً بالبريق والمرح، وكوكو ترفرف بسعادة وسالم يضحك حتى دمعت عيناه. هدأت الرياح وبدأت الشمس بالسطوع مرة أخرى. جلس سالم ونفوخ على الرمال متعبين لكن سعداء، فيما كانت كوكو تطير حولهم بفخر. فجأة بدأت الرمال تتحرك بطريقة سحرية وتنبت أشجار نخيل، مياها رقراقة وزهورا ملونة. لقد تشكلت واحة ساحرة في قلب الصحراء. صاحت كوكو: أنا الملكة، ووضعت تاجاً صغيراً من أوراق النخيل على رأسها، بينما يضحك سالم ونفوخ. ابتسم زرزور وقال: تذكروا يا أصدقائي، الفوضى أحياناً تصنع أجمل اللحظات. ثم تلاشى في ضوء ذهبي، تاركاً الأصدقاء في سلام وفرح. قرر سالم البقاء في الواحة مع نفوخ وكوكو، مستعداً لخوض مغامرات جديدة. أصبحوا أصدقاء لا ينفصلون، يضحكون ويكتشفون السحر في كل زاوية. في صباح مشرق وضعت كوكو بيضة تلمع كالذهب، مما أدهش سالم ونفوخ وأدخلهم في حالة من الضحك والدهشة. عطس نفوخ مجدداً، فطارت البيضة إلى السماء وانفجرت في سيل من الريش الذهبي، وغمرت الواحة بسحر مضحك وجميل. وهكذا انتهت المغامرة. لم تكن مجرد أمنية، بل ضحكة خالدة وصداقة متينة وسحر يملأ قلب كل من عرفهم. وهي كانت حكايتنا لليوم. إذا حبيتوها لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد أول بأول، وشاركوها مع رفقاتكم، يمكن يستمتعوا بالقصة مثل ما استمتعتوا فيها اليوم. بشوفكم بالفيديو الجاي بخير وسعادة دايمة.